الطيور المهاجرة تجبر على مغادرة أوطانها بسبب تغير الفصول واختلاف المناخ، ولكن مهما طال رحيلها فستعود إلى أحضان وطنها. ولا يمكننا أن نقول هذا على أبنائنا المهاجرين. لقد كانت ليبيا قبلة للمهاجرين الغير القانونيين وممرا لهم للعبور نحو حياة أفضل، حيث تحملهم أمواج بحرنا إلى الشواطئ الأوروبية هربا من واقع قاسي عانوا الأمرين تحت وطأته. وأصبح شبابنا الآن يشاركونهم قواربهم التي تحملهم إلى أراضٍ جديدة، ويشاطرونهم الطموح نحو غد أفضل. تتعدد أسباب هجرة الشباب الليبي، من انعدام شبه تام لفرص العمل ووضع معيشي مؤسف أجبرهم على اختراق المستحيل والانضمام إلى قوارب الموت جنبا إلى جنب مع باقي المهاجرين من مختلف الجنسيات والخلفيات العرقية، تاركين وراءهم أسرهم وذكرياتهم وماضين نحو غد مجهول الملامح. قد تختلف طريقة الخروج من البلاد بين طريقة شرعية وأخرى غير شرعية. قد يكون راكبا في طائرة متجهة نحو مطار دولي، أو جالس في قارب متهالك مع وجهة غير معلومة ويلفها الغموض. شك البحر والكفن بين ايديه، لا عد نظر لا خوت لا مليء